السلام عليكم خوتي، اليوم رانا مع رؤوف عديار و KGB، يعطيهم الصحة كيرحبوا بنا هنا في الديار. ونعطوا الكلمة، نبداو برؤوف. خونا رؤوف، مرحبا بك هنايا. السلام ورحمة الله خويا، يعطيك الصحة كي جيت زرتنا معنا، والسلام عليكم كاع المتتبعين. KGB. السلام عليكم خاوتي، واش راكم؟ ان شاء الله لاباس، j'espère تكونوا كامل بصحتكم صحيحين. ورانا هنا في قاعدة بيناتنا، كما نقول لك حضرت ودرنا العرض بيناتنا. اليوم هذه هي المتعة، كما نقول لك صلة الرحم حاجة sacrée عندنا، ودائما شادين فيها. نخلي الميكروفون. هذه يا خوتي، خويا اكرم، راه كيما باش تلاقينا après longtemps، جيت للجزائر هنا بلادي مع خوتي اكرم جا. الحمد لله. bon، اليوم واش تحب يعني نهضروا؟ نبداو برا. نهضروا على كلش خويا، نبداو برا. Bien sûr. كيفاش رؤوف، كاش جديد هاد اليوم في الراب؟ كاش، bon شفنا خدمة جديدة تاعك، يعطيك الصحة عليها. Ils ont désarmé. Oui. Ils ont désarmé، clip جديد درتو ب l'anglais، هذا premier clip en anglais تاعي، خرج في كي بداية العام هذا ان شاء الله، كي بدا العام خرج الحمد لله. وان شاء الله كاينه خدمة جديدة ان شاء الله. وكاينه خدمة جديدة خارجه ان شاء الله هاد الايامات مع موتانا family تاع مستغانم، الخاوه هذوك تاع موتانا، تحية ليهم، dédicace ليهم خاوتي. غني على البلاد، تحية Algérie، نحكوا على الغربه، على الرايح اللي يروح ويولي، تسمى انا هو اللي رحت وعيت ووليت، اللي هو اللي خدام. KGB، انتم كاش؟ راني مع projet تاعي نكمل فيه، عندي درت quatre albums، ان شاء الله نخرج mixtape، نخرج مع هذاك. ان شاء الله. وفيها des clips ان شاء الله، كما نقول لك كل deux albums نديرهم single ونخرج des clips ان شاء الله. كيفاش رؤوف كي جيت هذا المرة، كيفاش الحال، كيفاش راك حاس، كيفاش جوزت اليوم؟ خلينا رمضان. لا، جيت مع الاواخر تاع رمضان. اليوم ولا خير تاع رمضان. العيد نعمه في رمضان، والعيد هذه الحاجة اللي تخصنا في الغربة. لما لا تحس بلي كاينه صله الرحم كما قال. ريحة. وهي صح كاع صله الرحم، كي تجي تشوف فاميلتك هذا هو واجب علينا صله الرحم. C'est vrai، c'est vrai. والحمد لله عاد تزيد فيك النص كي تكون مغرب وكذا، ربي يحليك كاع زوا ولا فراش كبار ان شاء الله يكونوا كاع. إن شاء الله، بإذن الله، إن شاء الله. و après مور ما جات رمضان دخلنا للواقع تاع الجزائر. Bien sûr. هذا الشيء تاع شغل. Copier coller، contrôle C، contrôle V. De pire en pire، de pire en pire. Bien sûr، نهار يعاود نهار وهي رايحة. وهي رايحة، هذه بلادنا، هي بلادنا وين ما نروحو كيما نعيشو، ما كاينش كيما بلادك. Mais ان شاء الله نتمناو بلادنا تولي كيما l'Europe وتتسكر وكل شيء ان شاء الله. هذا كان نعيشو هنايا، مادام الحالة ما راهيش مليحة، يعني صعيبة المعيشة في الجزائر صراحه، صعيبة يا خو، ولا هذا الشيء غير صعيب علينا. صح. Bon، نعطي لهم كلمة بلي كنت انا fan تاعك à l'époque. ملي كان في عمره 9 سنين يتبع الراب ديالك، كان في عمره 9 سنين. Voilà. كان يتبع. كنت تبع الراب ديزاك، كنت fan تاعك في لحن الاعلام. ما هذاك الوقت والله. Bien sûr. Ça fait grand plaisir لينا حنا كاع، ça fait plaisir. الحمد لله. Bon، واش تحكي، واش؟ نحكيو على ال rap algérien par exemple، ال rap algérien développa، نقولوا صراحة développa من جهة c'est que ولات ساهله باش تكون rappeur، شفنا les rappeurs بزاف partout في الجزائر par rapport على وقتنا حنا وين كنا combattre وسموها كيما Quantité zéro qualité، ماهيش. كاين la quantité، la qualité نفس. Qualité ما كاش بزاف qualité. بصح la qualité ولات ساهله، la qualité de son ماشي la qualité de contenu. خلينا كاين تاع qualité contenu، qualité contenu. Contenu نقص بزاف صح، parce que علاش؟ Parce que ولا اللي يجي يغني ولا اللي يجي يدير l'autotune بزاف، la phone تاع les instrus يجيبوهم. يجي يدير clash ولا rappeur. Donc c'est plus mentalité اللي راهي طايحة، plus mentalité، وكاين بزاف اللي ما يعرفوش الراب، تعلموا الراب من عند les faux، تما دخلوا بعقلية تاع faux rap. هذه الحاجة اللي حنا من جهتنا تجينينا، شغل حنا les rappeurs ماذا بينا ال rap algérien toujours يكون vrai 100%، حقاني، ما كاينش نكذب، ما كاينش الخداع، ما كاينش الهف، راكم فاهمين. هذه هي، وزاد جات راشا البي تاع بنت الحومه. كملوا لا. كملنا ال test تاعنا. وين وصلنا؟ على كنا حكينا rap algérien، rap algérien ولا حق. Donc من جهة تسمى اكثر les rappeurs، ولات ساهله باش تكون rappeur، ساهله باش t'enregistrer clip، ساهله باش تحط les vidéos في تيك توك، في les plateformes، mais بصح كيما قلنا ال contenu راه ناقص. Quantité zéro qualité. ايه، parce que علاش ال contenu ناقص؟ Parce que ما كاش déjà les rôle modèles بلاك اللي يقدروا يتبعوهم، وما كاش ثاني، ما كاش تأطير، ما كاش سمعت اللي تقيديهم كيفاش تمشي، كاش tirer برك، tirer برك، tirer برك، واللي tirer برك ثاني يطلع له الباس. ويوصل ال message يوصل. حكاية واحدة دور. توصل. كاين هو راه يدور. parole اللي هذا الاخر يقلب له هضرته والاخر مليح. كيما كونطونتين وشي. À l'époque باش يكون هذا امر واقع طلع سورسا مع البياس، رابح بياس سورسا مع رابح. رابح، ربي يحفظه ان شاء الله. Bon، نهضروا على عفسه ال rap algérien. Donc نتوما راكم des rappeurs، رانا نشوفوا فايس راهم يصراو، donc نفس ال message راهو يوصل malgré بالعنف بلا عنف. عفسه سهلة باش ولا انسان يغني دوكا في وقتنا الحالي. mais بكري لا، كان مع الاول في ال morceau الاول تاعو تاع الاغنية يجيب يهضر على المشكل، deuxième يعطي solution، يعطي الحل تاعو، يعطي solution تاع واش يدير هذاك الانسان. Par exemple لوطفي عنده يهضر على la vitesse تاع طوموبيل، على الاول يقول له بلي انت تعرف تكونترولي، ما تعرف تكونترولي تقدر دير accident منا. Deuxième يقول له بلي ما حش توصل عند ولادك، ما حش تشوف ولادك، صافي فيق فيها في الاول. ثقافه في ال rap، parce que لطفي شغل هارب بزاف، كيما يقولوا دوكا يدوروا في تيك توك، يقول كيف ال rap بال master، parce que صح بالماستر. لطفي كون جات دنيا راهو وزير، يقدر يكون في تبع عنده position ingénieur d'état، قاري عنده diplôme ingénieur d'état، ما يهداش n'importe حاجه. لطفي فاهم que ce soit تربيات، que ce soit طونس، كاع قبل ما كانوا يخدموا كان يخدموا لك في ال message. ال message دوكا ما كانش message، دوكا مش ال message. ال message هو تشك على صاحبك، تشر على صاحبك، تخدع صاحبك، دور على صاحبك. زمان les anciens، سامحني، زمان les anciens كانوا يلحقوا ال message مهما ال niveau تاع ال groupe، كانوا عندنا لسان واحد، كيما هنا كيما هذا كيما هذا. ومن بعد مع الوقت كنا خاوه، ما كانش دايرة بيناتنا. دوكا ولا الحسد، الانانيه، les clashs، هضره ما حتى معنى، السبان، الكلام صحيح، voilà. و les clashs par exemple بكري حنا même les clashs par exemple حنا ثاني les clashs ça fait partie du rap حنا، بصح les clashs face à face، تلاقى معاه كلاشي كلاشي. سان directement. يخلص ال clash خرجوا، malgré خلاص خلاص خرجوا. ال beef حاجة واحدة اخرى، ال beef كي تلحق القتيله، تلحق الضرب، تسمى رانا ال beef، تسمى حرب بيناتنا. Beef ماشي تسمى بالهضره. شعبتنا بيناتهم دايرة. ماشي beef تسمى راهي في امريكان كي تسمع beef تسمع ماتوا 7، ماتوا 10، فاهم؟ تسمى صح beef. هذه صح.